هذا المحل دخل السوق. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا، هلا بالسيد، تفضل، شو تريد؟ امرني. ما عندكم محلات اخوي؟ اي تفضل سيدي، هاي اللوت. قطع كيفية، اريد ابعدك من ابعدك. تمام. وهاي الفلوس. سيد، سيد، ما اعطيتني، بس ذنيك حسبناهم 2000 وذني ما اعطيتني فلوس الكباسه. مو قصدي 2000 دينار، شو قال لي بعد اكون انت مو قصدي. سيد، ما اعطيتني، بس ال 2000 اعطيتني اياها، كباسه ما حاسبتني عليها، صدق سيد. اذا كانت 2000 بعد اكون. اي 1500، تاكد سيد، تاكد. دولار عينك مدلع. ها، تاكد السيد؟ ها هي كل محلات. حلو. بعد. لا تظن بي سوء. أوه. لا تظن بي سوء، تاكد من فلوسك ومن جيبك. ان شاء الله حبيبي، هلا. هلا. مسيك وعلى مسيك مسيك. هلا بيك. راح حبيبي.